يا الله، السلام عليكم شباب. تم وصول وجبة ببغاوات كاسكو تايلندي ودرة هندي شباب. طيور صحة ونظافة خير من الله شباب. الطيور أليفة، تصعد نظامي وتتمسد، تخلي صبعك بحلقها، ما بيها عضة. بيها الكاسكو التايلندي بي شوية جعرة، لأنه يعني ما متعلم عليه، متعلم على صاحبه. بس طير، تعرفون الجعرة مال الكاسكو تروح من يستقر ويأمن بالمكان الجديد. فطيور جاهزة للتلقين، وهذا بي بوسة بوسة. سعر التك 350 شباب، وهذا مو سعرهن، يسون أكثر. يعني هذا الدرة الهندي الأزرق الزوج مالته الوحش مال تكاثر ب800، فهذا أليف ويصعد نظام ويتمسد وبيه كلمة، وأرخص من الوحشي. مكاني بغداد الحسينية مال راشدي. الرقم مالتي راح أخلي لكم إياه بالوصف، إضافة إلى الرقم مالتي القنوات مالتي البقية، القناة الكبيرة مال البيع والشراء، قناة البلابل، قناة الشرح على الطيور. اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. هاي الطيور قدامكم.